كلكم اقسم بالله العظيم يكفيكم موجودين بس. حيكم حيكم. الامور طيبة ما عليكم، لا تشيلون هم. حيكم. حيكم والله. والله العظيم كان defense score دفاع، تقولون ايش بيض تمزحون انتم؟ كان الله الحين score نا على الاقل مليون وشوي. الحويطي والله الحويطي. ما عليك ما عليك، اليوم ابد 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 ابد. اليوم الامور قاعد طيبة، نسوي الامور طيبة، الهوايل. الامور طيبة، عادي عادي ما عليكم. جماعة الحويطي ولا ومخاوي الليل، اخاوي الليل، اذا ما عديتوهم ال 15 ال 5000 اللي اليوم، ما شاء الله اذا ما جيل عديتوهم الشاب ال 5000 حيل يا والله عيال، لا ازعل يضرب عليكم. هناك ضرب 90,000 يا جمهور عيال. امير الصقارين اذا طلب منهم شيء على طول يفعلونها. الان انا قاعد ترى اتابع حساباتهم الاثنين. جينيوس جالدنا 90,000 والحين جايني يا جينيوس تعطيني قلب يا جينيوس. عليه. اتفاهم معك بعدين يا جينيوس. يلا كلكم ضيفوا شكرا يا على قلوبك يا يعني الله جينيوس، شكرا. ضيفوهم، لازم نعديهم ال 5000، لازم، عشان خاطري، عشان خاطري. طاق علينا الحويطي، 90,000 جايين هنا جينيوس، تعطيني اخاوي قلبين. الليل، الحربي، ليو، نقول يا رب ما علينا. ابراهيم. الامور طيبة. ابراهيم عرفت اقرا اسمك الحين يا ابراهيم. شوفوا الحقائب ما توقف، انزل لكم حقائب. الحقائب هذه لل share، ال share المقصد من ال share شيروا ال live، نبيهم يجون يستمتعون معانا، نبيهم يجون يستمتعون في الحماس والجولات ويوسعون صدورهم. هذه الفكرة من ال share يعني. الامور طيبة يا عيال، عادي خلوا عادي، الكل ما عليك. يجي، بلغوا شيروا ال live، شيروا للمتعه، فقط للمتعه. انتبهوا لا يصير عندهم لا، ما عليك، ما مفاجآت عليك. ولا شيء. انتبهوا. مرة ثانية بإذن الله نلعب مع أبو فيصل وناخذ الجولة بإذن الله. اليوم ما لنا حظ، اليوم ما لنا حظ، ما لنا حظ اليوم مع أبو فيصل. تستاهل يا أبو فيصل وكفوا من اللي عندك، ما قصروا. اي والله كفو، بيض الله وجيههم، والله ما قصروا. والله ما قصروا. كان ودنا والله انه في احد على الاقل شوي يصير فيه اخذ ورد، لكن ما وافق. يعني مكتوب انك اليوم تنهزم، ومكتوب انك تنحكم، كلها الثنتين. والله شوف يا ابو فيصل، ايه الحكم اول شيء انا فايز بني لعبت معك. الله الله الله. انت لا شوف، انتبه تتعامل مع قلبي الرهيف، انتبه. والله يا ابو أنا فيصل، قلبي رهيف صراحة، شوف يا ابو فيصل، فلا تقعد تعزف لي على اوتار قلبي. انا ودي اقول غير ذا الكلام، لكن انا ربيت على الصدق. يا ابو فيصل انت تدري شو اللي في خاطرنا لك. ايه والدليل والدليل انه اللي عندي كلهم قاعد يقولون لا تضرب ضد ابو فيصل، لا تضرب ضد أبو فيصل. والدليل انك تدعم ضدي، صح؟ مو الحين توك تقول يا ابو فيصل انها لعب. اي لعب، انا اقول لك بالعكس، للوناسه. حتى انت يا ابو فيصل تضرب ضدي. طيب وش اقول لك انا؟ وش اقول لك انا؟ احاول اشاكسك يعني، بس هذا هو. لا لا والله داري، ولا زعل، لا والله. ترى انا والله ما ازعل. لا والله داري والله يا ابو فيصل، يعني انت اكبر من انه الشخص ممكن. الوحيد اللي في هالبرنامج لا يمكن يزعل هو انا، رغم اني ممكن اواجه بعض الزعل من بعض الناس، لكن والله اني اترفع. لا والله يا ابو فيصل انت اكبر من انه تزعل من ذا السوالف، وانا داري انه انت شوف بس جينيوس، انا ابى اقطع اذونه. والعيون جينيوس، وعشانك قد دعمت ضدي كم من مرة وحمست مرة واحدة يا الجو. ابو فيصل. اسمع، مرتين وحمست يعني وحمستنا، عشان كذا بعطيك حكم ما تنسى. صدقني يا ابو فيصل، احنا من يحكم علينا غير ال سعود. هذا طوال العمر حكامنا جعلهم يحيون وولاة امرنا ويحكمون. احنا طول عمرنا ما حكمونا الا ال سعود. انا دائما اقول في البرنامج لها احكامه ولا قانونه. انا دائما اقول يا ابو فيصل، اذا حد قال لي انا ما العب احكام، اذا قالوا لي قلت لهم انا ما يحكمني الا ال سعود، تجون تحكموني انتم في برنامج. فانت يا ابو فيصل اي كلام بتقوله فهو حكم، ولا نقدر نقول غير تم. يا حبيبي والله راسنا يا ابو فيصل، والله كلامك زي العسل على قلبي، بس ما يمنع اني احكمك. انت الحين تقول ما يمنع، انت تحكم باللي تبيه يا ابو فيصل. يا حبيبي يا حبيبي، بس عندي توصيات خاصة عليك وانت سمعتها، الحمد لله انك سمعتها باذنك وشفتها بعينك. صدقني يا ابو فيصل، صدقني انا ماني منتظر توصيات من احد، انا انتظر كلامك اللي تقوله بس، وانا بقول لك تم وامر. ايه طيب، الحكم الاول. اسلم. خلنا نشوف الوضع ايش بيصير عليه، لحظة دقيقة بس. جيني بقطع اذونك. يقول اوريك يا جينيوس بعدين، بس خل اطلع عند التمرين. يا حبايبي تايجر ما قصرت يا حبيبي. شكرا حبايب قلبي، كل الداعمين بيض الله وجيهكم على ال top 3، ما قصرتوا، الله يبيض وجيهكم. ابو فيصل انت تطالع في ال top وانت ال top. الله يسعدك الله يسعدك. لا انا ما عمر ال top انت اللي تزينه. الله يسعدك الله يسعدك. انا لا فتحت التصنيف وشفتك فوق قلت الحين هذا ال top. الله يسعد قلبك يا اخي. انا اقول لك مشكلتك قاعد تتعامل مع اوتار قلبي، وانا هذه نقطة ضعفي. بس انا اقول لك، انا بجاوبك على ال top 3 اللي انا ما اخذها الان. التوبات دائما انا اخذها وما عندي مشكلة فيها، لكن انا افرح بها لما تكون هديه. معظمهم حسابات جديدة، تخيل يعني قادمين البرنامج بقوة. والله هذا دليل المحبة يا فيصل. شفني انا مسكين ما عمري اخذت ال top. يعني بعضهم والله انه يفتتح، يعني عندي واحد مثل اخاوي الليل هذا، والله انه شكله افتتح حسابه عندي، بدا الليفلات كل ابوها لفلها عندي جديد. هذا اللي الدعم في المكان الصحيح. الله يبيض وجيهكم والله، ويبارك لك في حسابك الجديد، ويجعلك ان شاء الله من اكبر الداعمين اللي يشار لهم بالبنام في البرنامج. انتم بقية الداعمين. تصدق يا ايهاب اني انا افرح بالداعم الجديد واهتم فيه واحرص عليه اكثر من الداعم الكبير، احرص عليهم اكثر. الحويطي يا الحويطي، شوفوا دخلنا التصريف على طول، دخلنا التصنيف من غير جولة ومن غير اي شيء. الحويطي الله يسعدك يا الحويطي. هذا اكيد هذا وافي، هذا وافي يا ابو فيصل. طيب عشان ما نطول عليك يا ايهاب، سم الله يحييك. مضطرين ان نحكم عليك يا حبيبي. سم يا ابو فيصل، بالرغم انه عندي حصانه بس امر. سم يا ابو فيصل. وش الحصانة؟ متى تواجهت انا وياك؟ 3 جولات فايز عليك يا ابو فيصل، بس قول تفضل. يا رجل جولات يا ابو فيصل. يا رجل تفضل ابو فيصل. هذه قصدك اللي من شوي؟ اي هذه من غير احكام قلتوا. لا شو من غير احكام؟ ده من غير راحت وراحوا لاعبينها وراحوا كل شيء. وصوني عاد، وصوني الحكم يقولون احكم على طب دامنه من دون حكم هذيك الجولات، ورجل تبي تحكم على. اي هذه جولات موصين عليها، قلت ينزل لي راس براس واحكم لكم، احكم عليه عشان ما احكم عليك ظلم يا ابو فيصل. انا يا ابو فيصل نازل معك راس براس، مو انا ما عارف، ما ادري من اللي عندي. انا نازل ابي اقعد 10 دقائق ابي العب، ابي اشوف ذا الوجه الزين. الله يزيد يا اخي. تدري شلون؟ سم طال عمرك. باخذ عليك 3 حصانات. ابو فيصل باخذ عليك 3 حصانات، من عندي ولا عاد تزيد علي شيء. خذ من عندي 10 حصانات. انا حلفت قبل شوي. ما انت بكرم مني يا ابو فيصل، خذ من عندي 10. ايهاب نحكم عليه على ايهاب حكم ما تنسونه كلكم في التيك توك، لكن الان بقول لك باخذ عليك 3 حصانات عقب ذا الكلام ذا كله، والله ما عاد اقدر اقول شيء. ابو فيصل انا ما عمر احد حكمني ذا البرنامج، انا قاعد اقول لك خذ 10 حصانات من عندي. انا ابي 3 وفوقهم عيوني بعد. تسلم يا حبيبي. ضفتني انت ولا ما ضفتني؟ اضيفك يا ابو فيصل، انت تتغلى علي يا ابو فيصل. ضفتني ولا ما ضفتني؟ ضايفك من زمان، من حساباتك كلها ال7 حسابات. ال7 حسابات؟ انا ما عندي الا حسابين، ما عندي الا حسابين، حسابي الرسمي هذا وحسابي الثاني باسم ولدي غزلان، هذا اللي عندي. والنعم والله، كلنا يسالوني قبل شوي في ال comment عنه، يقولوا وينه؟ قلت والله ما ادري عاد. من هو؟ سمو الامير، يقولون لي وين ابن الامير ورا ما يطلع معه. غزلان ما يطلع، طفل صغير هو، بس ان الحساب حاطه باسمه. الله يخليه لك، والله ينبته نباتا حسنا ان شاء الله. امين، الله يجزاك خير. واستمتعنا كثير والله بالجو. والله يا ابو فيصل كان ودي انه في حد شوي يصير فيه ها، لكن للاسف ما كان فيه score، كان عندك والشباب اللي عندي على قدهم اليوم. طيب اجل نضيف على، بما انك انت تقول انا حكم 3 حصانات، انا قاعد اقول لك خذها 10، قلت لو تبي 10 حصانات، okay. نعم. بضيف عليها حكم ثاني، انك تجيب مستوى وتجيني. صارت سلطة يا ابو فيصل هذه. لا تصير تبوله. لا. تشرفت.